Welcome everyone. It's a pleasure to have all of you. مرحبا بالكل. أهلا وسهلا بالجميع. The talk was originally supposed to be only in Arabic, but we see that there's a lot of also English speakers in the audience. So we'll speak in both languages. أهلا وسهلا بالجميع بالحضور. كانت المحاضرة لازم تكون بس باللغة العربية، ولكن في بعض الحضور بيستلزم إنه نحكي كمان باللغة الإنجليزية، فرح نترجم حالنا بشكل على الأقل مقتضب. بحب أرحب بالأستاذة نجاة مكي وبزميلتي ميسة القاسمي. أهلا فيكم بالمجمع الثقافي. أولا إحنا نعتز جدا بوجود ست نجاة معنا وباحتفالنا بالمعرض الاحتفائي والأول لإعادة المجمع الثقافي بوجودك وبوجود أعمالك اللي هي ذخيرة الإمارات فعلا من فكر تقدمي وأعمال جميلة وحضارية جدا وأفكار رائدة. وبحب إنه نتطرق لجعبة هاي الأفكار في هاي المحادثة اللي رح تكون إن شاء الله يعني زي ما إحنا دائما تعاملنا معاكي، فيها محبة وطرافة وكرم. Just to translate very quickly, we're really welcoming both our colleagues, Maysa Al-Qasimi, my co-curator, and of course the artist Najat Makki, who we are very proud to have her, the pioneering woman artist. She is representing the Cultural Foundation in the inaugural exhibition, celebrating also a retrospective of works and art that represents both the nation in the most progressive of ideas, and both also in material manifestation. For us, this is a cause of celebration, and we hope that this talk will be informal, and at the same time, provide for a level of, let's say, open discussion and generosity that we have been used to dealing with Najat throughout this process. I will give the floor to Maysa to initiate this conversation. Thank you. دكتورة نجاة، لما اشتغلتي في دبي اشتغلتي مع مسرح الدمى، فخبرينا عن هاي التجربة في المسرح وكيف أثرت على أعمالك وكيف وصلتي للألوان الفسفورية من هاي التجربة. في البداية طبعا أحب أرحب بالجميع اللي موجودين معنا، وأنا سعيدة بكم كلكم، وأرحب بالأستاذة الفاضلة ريتا عون وجودها معنا. كذلك أشكركم قيمتين على المعرض، الأستاذة ريم فضة والأستاذة مسيرة القاسمي، والشكر يعني أعجز عنا لأنكم كنتم من بداية المعرض لانتقاء الأعمال، وهذا الشيء يسعدني، وإن وجودكم وخبرتكم في عملكم انكم انتم تنتقون الاعمال، هاي التجربه انا استفدت منها الحقيقه. عرفت ان كيف يكون يعني العمل الفني اللي هو صالح للعرض. انتم كناس متحفيين تعتبرون، ووجودكم في متحف غوغنهام وبعض المتاحف العالمية أعطاكم خبرة وتجربة، وهذه بالذات أنا استفدت منها في زيارتكم لي. وأشكر دائرة السياحة والثقافة على إعطائي مساحة في المجمع الثقافي اللي هو جزء من تكويننا نحن كفنانين في بداية الحركة التشكيلية، والمجمع هو جزء من الحركة التشكيلية التي بدأت في الإمارات في البداية بالتعاون مع جمعية الإمارات للفنون التشكيلية والفنانين اللي موجودين في دولة الإمارات. والشكر مرة ثانية لكم قيمتين على المعرض. Dr.
Dr. Najat started off by thanking everyone for coming and also thanking our executive director Rita On for being here present, and she also very kindly thanked both myself and Mesa on the execution of this exhibition and pointed out to the fact that there was a lot of museological expertise that was put into the making of this exhibition. She also thanks the Department of Culture and Tourism for really making this happen, and at the same time the presence of the Cultural Foundation. She's reiterated how much the Cultural Foundation has long been the focal point of artistic production and support in the UAE, and this is something that she is very happy to be one of the lead artists within the re-inauguration of the Cultural Foundation. في نقطة مهمة بعد، يعني فريق العمل أحب أوجه له الشكر، وموجود معنا طبعا الأستاذ رابي هو من فريق العمل، والبرنامج اللي تم وضعه بالنسبة للمعرض ككل. رحلة مليحة أعطتنا أبعاد كثيرة، حتى يمكن فتحت لآفاق ثانية معارض قادمة إن شاء الله. وللي ما بيعرف عملنا رحلة طريفة جدا اللي هي رحلة إلى منطقة الملاحة اللي كانت متأثرة فيها دكتورة نجاة. رابي من المنسقين اللي قائم على هاي الفكرة وعلى النشاط هذا، وكان في جولة مع دكتورة نجاة في المعرض وبعدين لملاحة، وكانت بتخيل من البرامج جدا يعني مهمة ونشاط وفيها إبداعية فعلا. نتأمل منكم كلكم تسجلوا في نشاطاتنا اللاحقة وتتابعوها. Dr. Najat also wanted to thank the team, especially also here Rabi George, who's part of the team that did the public programs following the exhibition, and she specifically noted one of the very creative programs that we did, which was a talk and a discussion with her, or a tour of the exhibition itself, but then they went on to Sharjah, to Meleha area, which was a big and influential area, geographical area, and a lot of her studies were influenced by it. And this gave really an in-depth kind of and very creative element to the scope of her work and for the public. So we hope that you all follow our public programs and register and attend all of them. The great public programs. Something in the I'm really sorry to interrupt here, but we are also going to have on the 24th of November, sorry to advertise, we have a perfume workshop which Najat Maki will also be attending. So the perfume workshop will be instructed and led by the Emirati artist Muna Haddad. She's a graduate from Zayed University, and she's artworks into perfumes and scents, because they are all a lot of her inspiration. I mean, I'm not taking too much, that she will talk about it herself, but a lot of her inspiration comes actually from scents and from senses that we have. And so she translated those into paintings, and we are going to translate them back into perfumes. So you're most welcome to attend those. Thank you very much. فواحد من برامجنا القادمة اللي رابي بنوه له هو يوم 24 نوفمبر بوجود ست نجاة مكي معنا وبإدارة فنانة اسمها منى حداد اللي بتترجم فيها اللوحات لعطور. وهذا الشيء طبعا احنا بنفتخر فيه. هي اصلا مستلهمة بكثير من افكارها بالتقاليد والمواد اللي بتأثر في خلق التقاليد. وبالنسبة لنا هذا شيء كثير مهم للحصن وللمجمع الثقافي بالأخص، فحص هاي الأشياء وإدراك قد إيه هذا يعني مجموعة اتصالنا بالتراث واتصال الفنان بالتراث. فهذا الشيء أنا بحب أنوه له. وللأسف إنه أنا I'm gonna jump your question، راح أنط عن سؤالك بس أسألها موضوع التقاليد بما إنه نوهنا له the idea of tradition. كلمينا عن تجربتك منذ النشأة، من بداية من مكان
محل العطارة تبع أبوكي والنشأة اللي وصلتك للبدايات؟ طبعا في البداية يعني يمكن كل فنان مثل ما نعرف هو يتأثر بالمجتمع والبيئة. البيئة يمكن البيت اللي أنا عشت فيه فتحت عيني يعني بين أمي وإخواتي، ويمكن عيال أختي موجودين. أختي الكبيرة كانت جدا شاطرة في كل شيء، يعني إبداع عندها، ونفس الشيء أختي الثانية. فطول الوقت كانوا يطرزون في المفارش وفي الأرض، يعني الزخارف اللي كانت تشغلها فهي ملفتة للنظر. كذلك يعني الخيوط كانت نوع من أنواع الخيوط، يمكن وأنا صغيرة حسيت بهالشيء. في ألوان متعددة، فيمكن وأنا طفلة يعني تجذبني الألوان، تجذبني مثلا حركة الخيوط، حتى الرسومات قبل كانت بدائية، يعني كل حد يرسم رسومات وتطرز على المفارش وعلى المخدات. فهاي البدايات وجود أمي يعني تصفيفها وترتيبها لنظام البيت، هذا جزء من تربيتي داخل الأسرة. برا بالنسبة لمحل والدي لما كان موجود في المحل وكنت معه، المحل بالنسبة لي كعلبة ألوان، يعني أحس بها كعلبة ألوان، يعني المصفوفات، الأشياء اللي مصفوفة، فكنت أحس بالكتلة وأحس باللون وأحس حتى رائحة. يمكن الأستاذ رابي تكلمنا عن رائحة العطور. هاي رائحة العطور كنت متعايشة معاها وأنا صغيرة، فوجودني الحين يمكن الزمن انعاد مرة ثانية بس بصيغة فيها جمالية أكثر وفيها إبداع أكثر. قبل كنت أنا أشم روائح الأعشاب، فبالنسبة لي إن لما أكون الرؤية البصرية بالنسبة للعمل الفني، كنت صغيرة بس الشخبطات هذه بالنسبة لي عالم ثاني. يمكن أمد إيدي ما أشوف النيلة لها لون، يعني ممكن إن هي تعطي لون على الورق، فما كان عندي ورق. كانت موجودة بعض الأكياس ممكن قبل يستخدمون مثل أكياس مال الإسمنت، هاي كانت موجودة البنية. حتى هذا الكيس لحد الحين يعني لما أي فنان يرسم عليه يعطيه أبعاد جمالية غير عن الكانفاس وغير. فلحد الحين أرجع أحيانا أرتبط بهذه الخامات وبهذه المواد. فهذه كانت البدايات، يعني في عالم يمكن عشته وأنا صغيرة وراح فترة زمنية، بس أحس حتى بلتة الألوان اللي اليوم موجودة قدامي هي القديمة، استقي منها. واخذت بي، يعني واخذت بي له أثر كبير في أعمالي الفنية. لما كنا في الصيف في بي وفي الشتاء بي، كانت عبارة البيوت كلها عن غرف، ممكن احنا كمجموعة نكون قبل بغرفة واحدة. فترة الصيف ننتقل إلى البر، وكان هذه نقلة ثانية، إن فيها جمالية ثانية. البر في نوعية من الجمال اللي هي الصحراء، أبعاد الرمال، كذلك جو الليل في الصحراء مبهم وفي نفس الوقت يعطي إحساس بالجمال. يمكن القمر يعني هو جزء من أعمال الدائرة اللي تأثرت بها أعمالي الفنية. هذا جزء من بعض الأشياء اللي كانت. Artist Najat Makki is discussing the influence of tradition into her works, in particular from the onset of her childhood, starting with her family, with her household, and her being alongside her mother and sisters in particular, and talking about how creative they were, but also how much they were entrenched into tradition, particularly in their work in sewing and embroidery,
and this is something that was very influential to her. The use of this kind of colorful cloth, all the kind of patterns of the patterns in that cloth and the colors, the impact of that on her psyche. But at the same time, she talks about her father, and he had his own spice shop where she used to go and stay at his shop and explore as a child. And it was always these shelves that were all stacked in color boxes. So they appeared to her as a kind of plethora of colors. And for her, that also was very impactful. Color became something that is very important for her, as we can tell in the exhibition, and this remained with her moving onwards. But at the same time, she alludes to the idea that because it was a spice shop, there was a lot of perfumes and materials, and this is something that, and spices, and the colors that she's explored from looking at these spices. She discusses her use of النيلة, which I keep on forgetting, actually بالإنجليزي, the blue spice color, and she explores it with the use of various material, sometimes even like the cardboard sacks, the different variations of paper, and these give her a different kind of feeling and an association of place. She also talks about Dubai and Dubai and this the going from both the sea into the land and into the desert scape, and how much that has also come and established a lot of her artwork and her influences. Going into the desert during the summertime, or during the winter time, the influence of the circle, the moon, that kind of shape and figures, we see all of these references in her painting. ما دام تكلمنا عن الألوان دكتورة نجاة، نرجع للسؤال. اشتغلتي مع مسرح الدمى، فخبرينا شو يعني كيف شغلك مع مسرح الدمى أثر عليك ووصلتي للألوان الفسفورية؟ مسرح أقول سؤال بالإنجليزي. So Najat Maki worked with like a children's puppet theater, and so the question is how that working with the puppets and the puppet theater influenced her into arriving at using the fluorescent paint in her work. مسرح الدمى يمكن فترة بعد التخرج اشتغلت بوزارة التربية والتعليم قسم الوسائل التعليمية، وكان من ضمن قسم الوسائل مسرح الدمى. هذا استفدت منه كثير، هو تجربة أعطتني أشياء كثيرة، يعني أعطتني أفكار إن أوظف هاي الأفكار في أعمالي الفنية. طبعا فترة الصباح كنت أشتغل في هالمسرح وتصميم العرايس التعليمية، كيف إن نحن نوصل المعلومة بطريقة بسيطة للأطفال أو للطلبة. فأهم شيء هو تسليط الضوء. الضوء أعطاني هذا الفكرة، يعني جت من خلال الضوء، كيف نسلط الضوء على شكل العروسة على أساس تعطي إبهار للمتلقي اللي هم الأطفال، توصل لهم المعلومة بسرعة. بعدين جلست أجرب يعني في الأشياء والخامات اللي كنا نستخدمها في مسرح الطفل وللوسائل التعليمية. بعد الظهر أجربها على أعمال فنية، طبعا الألوان، أخلط الألوان. فكانت يعني في الحقيقة يعني مو من أول مرة إن أنا نجحت في التجربة، فحاولت لحد ما وصلت لقناعة إن أنا ممكن أعرض لوحاتي في معرض شخصي. فكانت تجربة جدا متخوفة منها في البداية. بعدين خلاص انطلقت أنا بجرب، وكان أول معرض لي طبعا عبارة عن خليط، يعني ما كان في ترتيب. والوقت اللي أنا سويت فيه المعرض كان حتى أفكاري ما كانت ناضجة بالدرجة اللي يعني أقول عنها. ما في حد ينقد، ما في حد
يعني يوجه توجيه فني صحيح. فكنت أعتمد على تجربتي الشخصية يعني حدسي وإحساسي أن هالعمل ممكن أعرضه. فكانت يعني تجربة جميلة وعرضتها في الغرفة المظلمة. والشيء الجميل أن المعرض كان لأول مرة في دولة الإمارات يعرض معرض فني في نادي رياضي، يعني ما كانت هالتجربة أبدا تخطر على بال حد، والحمد لله لاقى نجاح جميل. كان الجمهور يعني مستمتع، هم يتحرون ان انا خلف الاعمال في ليت او اضاءه. بعدين كل حد يسال كيف يعني ان هاي الطريقه، وبداوا يعني يتساءلون واشرح لهم. بعد هاي التجربه اللي بديتها طبعا وظفت الالوان يعني الخامات الثانيه مع الالوان الفسفوريه. عقدتني ابعاد ثانيه، يعني قبل كنت اوظف الالوان الفسفوريه في عمل مسطح اللي هو اللوحه المسطحه. بعدين قلت لا، لازم اجرب في شيء له ابعاد، في مجسم مثلا في زوايا. فلقيت ان انا لما اتعامل مع الاشياء الحاده او لها زوايا تعطيني ابعاد جميله اكثر، وسقوط الظل مع الضوء اكثر يكون له جاذبيه، في ابراز وفي ابهار كذلك للمتلقي. فخلاص بديت ان انا اقوم يعني بعمل مجسمات بسيطه والونها بالالوان الفسفوريه، بالاضافه الى الوان ثانيه دخلتها في الالوان الفسفوريه. اول معرض كان في مثل ما تكلمت مختلف تجارب، منها طبعا الاعشاب مثل ما تفضلت الاستاذه ريم سالتني عن التراث. كان الفنانين اللي معاي دائما يعرضون اعمالهم عن التراث كخيمه او دله او بريق شاي او هذا. فانا حاولت ان اعرض التراث بطريقه مبتكره ما حد عرضها. فاخذت الخامات اللي هي الاعشاب ووظفتها في اعمال فنيه، لان الاعشاب هي اللي تتكلم، هي وظيفتها في يعني بالدرجه الاولى كعمل فني، وفي نفس الوقت ان هي تعبر عن تراث نتعايش معه ونستخدمه حتى في حياتنا. كامراه اتجهت الى الاعشاب اللي تخص المراه او مواد الزينه للمراه، ووظفتها في اعمالي الفنيه وظهرت بطريقه يعني الحمد لله كانت مقبوله. أكثر عن مقبولة. I'm just going to translate لأنه and I'm going to try to be as brief as possible. Excuse the, but just to give you the gist, at least of what Dr. Najat was speaking about in the question about the influence of particularly the puppet theater on her work. She had come after her studies back to the UAE, where she was appointed in the Innovative Techniques Department at the Ministry of Education, and teaching particularly children. There she was introduced to the puppet theater, and at that point in time, in the mid-80s, there were a lot of innovative techniques in the scenography of puppet theater and using fluorescent paints. And this is something that she was mastering in the various kind of in her working environment, but then in the evenings she would take the same techniques and apply them to her painting. And she started to explore the use of fluorescent paints on her paintings, and especially with her interest in light specifically. And this is something that she grew to really kind of practice, and she did it mostly on painting at that time. Culminating with the fact that she felt that she's at a point of maturation, that she was ready to demonstrate and exhibit her work. And that came across in an exhibition she did at a sports club, Nadi Al-Wasl,
Al-Wasl Club in Dubai. And there she says that it was a group kind of exhibition of her work. It wasn't particularly focused on one thing, but she did demonstrate some of her works that were basically using this fluorescent paint. And this is something that actually got a lot of attention at the time, specifically in the 80s, at the time of the exhibition. And there was also, she also wanted to allude to the fact that some of the other works that she had shown were using spices and were using herbs, especially the ones that that women use for decoration. Specifically, I'll add like henna or others, and she used those materials in her paintings, and that's something that she's created a group of that works with that kind of use of material. Which brings me to my question, and specifically two questions. You studied sculpture, درستي النحت. مارستي بقلة، اتجهتي للوحة واللوحة والتجريد بالأخص، وكمان قلتي شوي بلشتي تحكي عن بالأخص علاقتك بالتقليد بشكل مجرد. بدي تسترسلي في هاي النقطة وتوضحي لنا أكثر ليه. وبنفس الوقت بحب بعدين كمان تقولي لنا، يعني تبلشي كمان تحكي لنا هذه علاقتك بالمرأة. مهم تشرحي لنا أكثر أنت كمرأة وعلاقتك بالمرأة. بحب أسمع صوت المرأة تحكي. The question, sorry, but in English is her relation. She studied sculpture, but she chose to actually produce more in painting and in abstract painting. My question to her is why that, but at the same time, she also talked about her relationship to tradition in abstraction. I want her to tell us more about why tradition was abstract in her painting. And at the same time, women, for her, is an important element. I want her to speak more from the voice of the woman. بالنسبة للنحت، يمكن أنا تخصصي نحت بارز وميدالية، اللي هو النحت الريليف. نعم. في البداية في أول معرض عرضت بعض الأعمال اللي هي عبارة عن ريليف لوحاء الخشب، وبعض الأعمال من مادة الجبس. وبعد المعرض الأول طبعا في معارض جماعية، عرضت مجموعة من الأعمال اللي هي النحت الكامل. فلقيت في هذاك الوقت بصراحة يعني إن في جمهور ما كان يتقبل هالنوعية من الأعمال، وكانت في تحفظات كثيرة على الأعمال النحتية. فالفنان طبعا لازم بعد يراعي البيئة ويراعي المجتمع ويراعي الثقافة السائدة في نفس الوقت. فعلى أساس ما أوقف فاتجهت إلى اللوحة، مو هربا من النحت، لا، على أساس أرضي بعد جمهور معين. يعني لازم تكون في ثقافة متوازنة بين الفنان وبين الجمهور، ما يتعالى على الجمهور ولا ينزل بالمرة. فكانت اللوحة هي البديل عن النحت. فوظفت العمل الفني كمسطح غير عن التمثال، بس مسطح يمكن تلاحظين فيه بروز، بس يعني بطريقة غير مرئية بالنسبة للآخرين، الفنان ممكن يعرفها. فمن خلال الخامات، من خلال طبعا مثل لوحاء الخشب أو الشاش الطبي، بعض الأنواع من الجبس، قطع الأخشب، يمكن في معارض أول معرض كذلك في شركة أدكو اشتغلت بقطع الألمنيوم، كنت
دائما أروح مصانع الألمنيوم ألقط الأشياء اللي هي يستغنون عنها المصنع ورتبهم، وشكلت أشكال هي يعني في نفس الوقت بارزة وغير بارزة، ما تعني نحت، على أساس حتى الجمهور اللي يشوفها يتفاعل معها ويتعامل معها أن هي عمل مسطح. فبهالطريقة يعني اتجهت لحد ما أصبح في وعي في المجتمع. بديت أعرض النحت، إنه خلاص يعني فترة وعدت بدأ في تقبل للأعمال الفنية على أشكال النحت. بالنسبة مثل ما تفضلتي بالنسبة للاختزال، إنه في التجريد طبعا نفس الشيء على مراحل. كل ما كان العمل الفني مبسط وعبارة عن يعني نقاط تصل إلى المتلقي، يكون خفيف أكثر ويعني مفهوم. هذا عند المعارض، يعني مثلا المعارض الخارجية، فكنت بهالطريقة الأعمال الفنية اللي يكون فيها نوع من التجريد أعرضها خارج دولة الإمارات. في دولة الإمارات كنت أتماشى مع الثقافة اللي موجودة مثل ما قلت، الثقافة السائدة، بس ما كنت أتجه بالمعنى الكامل إلى التشخيص يعني البارز أو التقليدي. ما كنت أحب هالنوع من الفن. وبالنسبة للتجريد التقليدي، احكينا عن ليش أنت استخدمتي كنت بدأتي تحكي عن سببك لتجريد التقاليد وعدم استخدامك للتشخيص التقاليد. يعني ما رسمتي نعم. ما رسمتي نعم. كل يعني العناصر. نعم. عملتيها بشكل مجرد. عملتها بشكل سبب. السبب أول شيء إن أنا لابد إن أنا أعطي رؤية مختلفة. إن نحن لما نتجه إلى توظيف التراث في عمل فني مو لازم يكون بالضبط مثل ما هو مثلا البرج أحطه كبرج، لا، أنا ممكن أتجه إلى خطوط تعني كثير من المعاني. يعني هذا البرج ممكن أوضحها أن أنا بالنسبة لي مش برج هو فقط كرمز، هو في رمزيات ثانية من خلال الخطوط، من خلال اللون، من خلال أشياء ثانية. فإذا شافها الناس أو إذا شافها الجمهور مثلا كبرج معين، كل حد ينظر له إنه هذا برج، بس أنا أتجه اتجاه آخر حسب ما أحس فيه. إن البرج يعني لي أشياء ثانية، يعني قوة، يعني تطلع، يعني أشياء منها. يعني ممكن نقول إنه أنت اختزلتي فعلا التقليد كنوع من الإحساس أو الروح أكثر. نوع من الإحساس ونوع من المضمون. يعني شو يعبر فيه مضمون هذا الشيء داخل الشيء، الروح اللي موجودة فيه، ما كشكل، لا. And just to translate, starting with, you have to remind me now, starting with this idea of her coming back from her studies where she had studied sculpture. The artist studied actually relief sculpture in particular. So it does have the two-dimensional, but coming here and producing her first kind of works and exhibiting them, she found that there was not, society was not very prone to accept her work in sculpture. And she's someone who's very sensitive and was very aware of her surroundings and her society. And therefore, she found that she wanted to adapt her art into a language that would be more acceptable. And therefore, she went into painting. But for her, she explains that she did not abandon sculpture and relief painting entirely. In fact, she says that if you look at her, a lot of her techniques in painting,
they actually incorporate relief via color, via technique, and in terms of dimensionality. For her, that's something that is essential in her painting. She talks about having worked with the aluminium factory, and where she would, in collaboration with them, she found all the discarded kind of small objects of aluminium, and that she incorporated them to kind of capture the light that is very important to her and put into a dimensional kind of form of painting, creating her kind of own interpretations of relief. And that's actually quite fascinating. It's the first that I've heard of this. And going on to thinking about abstraction in painting, she says that abstraction is very important for her because it's a form of condensation or capturing. And at the same time, when further asking her about that relationship, why she used abstraction in her relaying of tradition in particular. Why did she refrain from painting in form or in figurative forms? So why wasn't she taking the same kind of, let's say, elements that, like the towers, or she says that she wanted to condense these forms into other things that are like the essence. As if she's kind of going back to the real kind of contents of what these kind of elements actually retain. So for her, that is the essence. That essence is far more important in the relaying in her painting about tradition. So, yeah. I hope you did a good job. أنا بسألها السؤال اللي أنت سألتيها وما جاوبت عليه لأن أنا أبغى كل حد يسمع. المرأة. تشرحي لنا دكتورة نجاة. المرأة في أعمالي، المرأة هي عنصر أساسي في الأعمال الفنية عندي. احتمال كبير بعد إن نحن في البيت 4 أخوات، ما عندنا أخ يعني، فوجودي مع أخواتي يمكن هذا في يعني نوع من إن اتجاهي دائما للإناث. بس أنا أشوف في قرارة نفسي إن دائما المرأة بالنسبة لتوظيفها في العمل الفني ليس فقط إن هي امرأة أو موجودة هنا، لا، إن هي تعني أشياء كثيرة. ممكن عالم أعني بها المرأة، ممكن أعني فيها عاطفة، ممكن طموح، يعني أمثل نفسي في هذا الشكل أو في هذا النوع من الخطوط اللي هي مائلة أو فيها إيقاع. أحيانا بعض الخطوط فيها إيقاعات مترددة أو يعني تكون على شكل دائرة أحيانا، فهي نفس الشيء هي المرأة، يعني بدون ما أحدد شكل أو شيب للمرأة، فوجودها في الأعمال الفنية موجودة. فهذا وجود المرأة، فهي قوة فيها كل شيء أعني فيها المرأة. حتى موج البحر لما أصوره مثلا باللون الأزرق أو باللون الداكن، يعني فيها هي إحساسات اللي تحس بها المرأة في حياتها، في شعورها، في عواطفها. Mesa insisted to ask Dr. Nijat again the question that she had not answered, which is her relationship to women and the representation of women in her work. We constantly see these kind of silhouette figures of a woman in her work. We heard her speak about the ideas of womanhood in her work in an implicit kind of way. And for her, this is something that is ever present in a lot of her paintings, and she says it's evident in her colors, it's evident in the silhouettes and the figures. It talks about, maybe she says,
the reason is because she grew up in a household of women with 4 sisters and a family predominantly of women. But it's also that she also wants to represent herself, her own voice. I think it's a very enabled voice, and it's a voice of strength. At the same time, it's also a voice of emotion. She talks about how that emotion is imbued in a lot of her paintings, her colors, her choice of colors. Even nature could be a source of womanhood for her. Thinking philosophically about looking at the sea, the derivation of blues, and that for her is an association of color that is related to her womanhood. And I think I want to say one thing in terms of my interpretation of you, which I think is something that is really important for me in this exhibition, and it's something I firmly believe in. I hate the stereotypical, let's say, the stereotypical and boxation of women into assumptions of things. I like how you emancipate blue to be yours as a woman. It's yours. It's not just for man. I like that kind of sense of empowerment. For me, this is really important. For me, you are a representation of a progressive person, regardless of your gender. And this is something that I fully believe. And I think you really do represent that for this society. And this is something that is really important for me. لإلي بالنسبة لإلي أنا ست نجاة فعلا بتكرس بالنسبة لإلي. أنا يعني عن جد بنتقد وبكره فكرة تكريس المرأة ضمن خانات معينة أو تحديدها من اللون للشكل للمضمون في خانات معينة. وأنا بحب إنها هي حررت نفسها وحررت المرأة من كل هاي الاعتبارات. حررت اللون الأزرق من إنه يكون فقط يعني الرجل، ويعني الست، ويعني مشاعرها، ويعني البحر، ويعني وجودها النسوي كمان. هذه القوة في التعبير لإلها كامرأة خارج نطاق أي من القيود. أنا بالنسبة لي أنت بتمثلي صورة المرأة التقدمية الحقيقية، وجهها القوي، وهذا وبالتعبير وبالألسنة، وهذا الشيء كثير بالنسبة لي جدير. تستاهل. For you. يوم اشتغلنا على المعرض رحنا على الاستوديو مع الدكتوره نجاة واخذتنا على مكان كل لوحه اكبر من الثانيه، فما شاء الله يعني الاعمال اللي تشتغل عليها مش اعمال بسيطه وصغيره، يعني باحجام يعني ما تتوقعونها بالامتار. فقلنا لها شو يعني اجدد عمل تقدرين تسويه؟ قالت انا عندي فكره وبجيب لكم اياها. جابت لنا فوق ال 100 متر وجابت لنا شبكات الصيد اللي تشوفونها فوق. فالدكتوره انت خبرتينا قصه الشبكات هذه and it's so poetic وايد يعني روحانيه، فاذا تقدرين تخبرينا مع الجمهور يعني من وين طبعا الشبك فكرت فيه لأنه في مضمون ثاني، وربطته بعد بطفولتي وبحياتي وبعلاقتي بالبيئة اللي عشت فيها. وجود طبعا أي مجلس في أي بيت قبل، فكانوا الحريم يتجمعون ويجلسون ويسولفون. فكانت والدتي بعد المغرب يجون مجموعة من النساء يجلسون يسولفون. أنا كنت صغيرة فدائما أسمع، ويمكن يعني أحب يعني أفسر نقطة معينة. يمكن حاسة السمع عندي أنا الكلام قليل دائما عندي لحد الحين، يعني ما أحب أتكلم كثير بس أسمع. هذه الصفة ورثتها من أبوي الله يرحمه، لأن وجودي في محل أبوي
هو كان كشخص يوصف أو يشخص حالات المرضى في كطبيب يعني للأعشاب. فكان دائما الناس تي هو يستمع للناس، يستمع يعني يعطي اهتمام كبير للي جالس معاه على أساس يعرف الحالة، وبعدين يوصف له الدواء. فوجودي مع هذه المجموعة فكنت دائما يعني إذني صاغية لهم، فالحكايات والأشياء اللي يتكلمون فيها، لأن قبل ما كان في إذاعة وتلفزيون وهذه الأشياء، فكانت النساء اللي موجودة في الحي هي اللي تتناقل الأخبار، وكانت بعض الأخبار عبارة عن ميثولوجيا يتكلمون فيها عن الجن، عن مثلا يعني خوارق كثيرة حصلت، بس هاي ما أعرف يعني إنها صح أو لا. بس أنا طفلة فكنت أستغرب في بعض الحكايات لها يعني تستغربين منها، من حتى طريقة سرد الحكايات. فكانت بعض النساء عندها قدرة في طريقة السرد، إنه في عملية مشوقة. فهاي الأشياء كلها يمكن تخزنت في ذاكرتي. فالشبك هو عبارة عن حكايات الجدات، وخاصة بعد الحكايات اللي قبل النوم اللي تحكيها الأمهات لعيالها، وتصبح جزء من ثقافة أو من علاقة الأم ببنها أو بالمجتمع اللي هو عايش فيه. بعدين البنت تكبر وتحكي حكاية ثانية لبنتها وتضيف عليها شيء ثاني، فتصبح هذه الحكايات متوارثة بين الأجيال، ويكون في هو تاريخ متجدد أو تراث قوي لا يعني لا ينتهي مرور الوقت. لحد الحين يعني يمكن في حكايات عن التكنولوجيا الحديثة، أمهات تحكي لعيالها، بس قبل كنا لا تختلف. فهاي جزء من يعني هذا القصص. Mesa was telling an anecdote of when we visited, we'd been visiting Najat in her studio to see all the artworks that she has in her studio, and we would look at these huge paintings that she has. They're all in large size. And then we asked her, what is the biggest work you've done? And she says, actually, I have an idea. Just give me some time and I'll execute. We came back a month later and she comes with these, she pulls out works in a month that she's done over 100 meters of colored nets that she produced. And they're all in fluorescent paints. And we're talking about, you know, kilos and kilos of works that Nijat here has been able to kind of recreate and work on. Asking her about what is the philosophy and ideas behind this specific body of work that she produced specifically as a commission for this exhibition. She talks really about, she philosophizes the ideas of nets to a more kind of symbolic frame. For her, it is the relationship of women together and stories that are woven in families and within these kind of female voices that relay and tie the stories together. So we're not taking the assumption of the nets as purely as nets or in their kind of in their literal sense. They are something that becomes ever more symbolic to the netting of society through the element of stories. She talks about being also influenced by her father in the spice shop, where she sees that he was a great listener, because in a spice shop, as we all know, there's a lot of medical kind of advice and material that is given out to people who would relay their troubles. So he was a great listener to understand what to give them, what to give his audience
in terms of healing materials. And she would observe that and carry through his demeanor, and therefore within her household and in her own environment, she says that she was the listener. She listened to how they kind of wove these stories around her. And a lot of these stories were mystical, sometimes magical, sometimes, you know, kind of supernatural in nature. And she was very affected with all of these kind of images and ideas. I think this is something of a little bit of a magical installation that we have here. عملتي لنا تركيب سحري في هدول الشبك في المجمع. احنا ان شاء الله قبل ما ينتهي المعرض بدنا نقدر بدنا نحاول انه نشوف هذا العمل التركيبي مع الفلوريسنت يعني بصورته بشكل معتم ونشوفه مضوي على ضوءه الحقيقي. We're hoping before the end of this exhibition that we will announce an opportunity to see the nets in the dark with black lights, so we see them purely in their fluorescent form as they were intended to be. I wanted to ask you about the daily diaries, specifically the works that we see on the ground floor in these small miniature works, going away from the larger works into the small works. Tell us about اليوميات. لو تكلمينا عن تجربتك في اليوميات، يعني خلينا نطلع من إطار الأعمال الكبيرة للأعمال المصغرة، المنمنمات تبعتك اللي بنشوفها في الطابق الأرضي. فيا ريت تشرحي لنا عن هاي التجربة. بالنسبة للمنمنمات أو اليوميات، هو في البداية كانت مجموعة من أو كتل من الألوان تنرمى بعد ما أخلص العمل. ففكرت إن أنا أستفيد من هذه الألوان، وأنا أرسم الأعمال الكبيرة، فموجود عندي مجموعة كبيرة من القطع الصغيرة، فكل يوم كنت أرسم على لوحة. بعدين صار عندي عادي إن خلاص أتعود إن أنا أسجل يومياتي من خلال حتى حضوري. إذا ما كان عندي وقت ممكن بس أسجل حضور في هاي القطعة من الورق. فكانت هاي بداية اليوميات، عقب اعتدت عليها ولحد اليوم ضروري إن أنا أكون يعني أسجل في يعني في كتاب أو في ورقة يوميات. The daily diaries was basically she came to this pattern of creating these small miniature paintings by nearly coincidence. She would have excess paint or excess material in her studio, and she started off by taking these kind of small pieces of paper and patterns that she has and paint, and she would just scribble or do like a small miniature painting. Slowly she came to realize that it's as if she was writing her own diary, as if she was recording a log of her attendance, basically. And it became a diary and a code of color that represented her practice and her life. And she's been doing that. She started this for a couple of years ago, and she's been doing this practice now for multiple years. And this is something that she will continue to do, to create a log, a diary of color that represents her life. I'm just going to add to that. During the installation, Najat and I were walking around the daily diary tables, and we always look at different ones, and I was like, oh, I really like this, and I really like that, and a lot of them are abstract. And I came across one that had the figure of a woman and birds flying in the sky. And I said, Dr. Najat, who is that? And she told me an entire story of when she was young, growing up in Dera with her family house, and her neighbor used to wake up in the morning, and she always had this image of her
walking out of the house with pigeons flying behind her. So this is an image from her childhood, so they're not always abstract. I think it's nice to share that a lot of them are from memory as well. في واحدة من اليوميات سألتني الشيخة ميسة ليش مسوية هاي، فكانت جارتنا عندهم بيت كبير وجميل، يعني من البيوت اللي فيها تراث معماري حلو، فمرة هدموا البيت على أساس يكون جزء من الشارع. فهاي الحرمة كانت متعودة كل يوم تعطي طيورها أكل، فكل يوم تجي يم البيت وتعطي الحمام، تعطيهم يعني حب وتحط لهم ماي وهذا. فشوي يعني جزء من حياتها رسمتها في هاللوحة، تذكرتها. فكانت لوحة كثير يعني أحبها لأنها تذكرني بزمن كان فيه الوفاء حتى حق الطير. في كثير أسئلة ويعني ما بعرف من وين بدنا نبتدي ووين بدنا ننتهي، وإذا قدرنا ننتهي معاكي بنقدر نسألك عن اللون ونفوت في مخاض من اللون، بنقدر نروح على فكرة الأفق، الطبيعة، تجاربك، سفرك، فلسفتك، دراستك للدكتوراه. يعني رحلة طويلة معك دكتورة ما رح ننهيها اليوم في هذا النقاش للأسف. بحب إنه نعطي فرصة لجمهورنا الصبور إنه يسألك كمان أسئلة. أكيد هم كمان معنيين يسمعوا منك ويعرفوا يعني يوجهوا لك بعض الأسئلة. We have a lot of questions. There's going to be a lot of other discussions. We don't know where to start or where to end because there's a lot that can be discussed about her work, from her influence, thinking about nature, color, lines, her own philosophical kind of studies, her doctorate, all the other influences. So it could be a long-winded discussion, but we want to give the opportunity to you, our audience, our patient audience, to ask questions as well to our artist. فايزة مبارك، فنانة تشكيلية من دولة الإمارات، متخرجة في جامعة السوربون ماجستير ولاية متاحف فنون. سعيدة صراحة بحضوري هنا لهالملتقى الثقافي مع الدكتورة نجاة، وللأسف عدم حضوري يعني للمعرض بسبب سفري، ولكن سعيدة بتواجدي هنا. وطبعا لي فترة طويلة مع الدكتورة نجاة، وإن كثير من الأحداث اللي ثقافية مع الدكتورة. سؤالي دكتورة إن أعمالك هي المرأة وجمال المرأة. نحن نعرف المشهد الإماراتي الحين بالنسبة للمرأة في تغير كثير من ما بين الماضي والحاضر. هل حسيتي في تغيير ما بين أعمالك للمرأة، ما بين هذا التغيير اللي صار نحن نشوفه كل يوم من ناحية سياسية، من ناحية اقتصادية، من كل الجوانب؟ هل تحسين في أعمالك في نوع من التغيير من ناحية فيجر المرأة، طريقة البرزنتيشن للآرت ورك، الفيجر نفسه، أو الأثر اللوني؟ هل في تغيير الكتلة مثلا العمل نفسه؟ هل في تغيير ما بين الماضي والحاضر؟ لأن طبعا أنت واجهتي الفترة الزمنية للمرأة والفترة الحالية اللي في مدى التغيير. بس حتى جنب السؤال. She asked the artist if, because she's someone who's been with us for quite a long time and she's witnessed with us the transformation of society and the difference in the development of also and the acceptance of the position of women in society. She would like the artist to discuss
looking at this kind of transformation and development in the relationship with the woman. شكرا أستاذة فايزة. بالنسبة للمرأة مثل ما تكلمتي، يعني بالنسبة لي أنا في نظري أنا المرأة هي المرأة في أي زمان وفي أي مكان. طموحها هو ما زال، يعني وجودها، قوتها، كل شيء هي المرأة. يعني هذا الشعور يمكن داخلي أنا كامرأة، فأحس إن كل امرأة عندها طموح كبير، موجودة في كل مكان، موجودة في نقطة ضوء، يعني تشع في أي مكان موجودة فيه. هي دائمة العطاء، هاي المرأة. بالنسبة للأعمال مثل ما تقولي، يعني هل تغيرت وجودها يمكن في خطوط، أحيانا تكون في كتلة، أحيانا تكون في إيقاع معين، أحيانا تكون في موجة بحر مثل ما تكلمت، في نبتة خضراء إن هي تعطي الآخرين أو يكون عطاها دائم، في سحابة ممطرة. هاي هي المرأة. يعني داخلي ما تغيرت المرأة أبدا، حتى لو الزمان تغير أو المراحل تغيرت، بس المرأة هي المرأة في أي زمان وأي مكان. For her, a woman is steadfast. Nothing changes. The woman is a woman. Nothing's changed for her in terms of the representation of woman. She remains the same. She remains strong. She remains at a point of emanation of light, regardless of the ages. A woman is a woman, and she's a point and focal point of strength and of giving, of contribution. So this is something that I think really is a beautiful way of how you summarize your, if you want to even think about it, your kind of feminist philosophy. She also says that basically, again, the woman is represented for her via nature, light, a plant, elements all around her. So for her, this is the source of where she finds her womanhood. Good, another question? Good evening. في عندي سؤالين، هما واحد للكوريترز وواحد لنجاة. شو كانت الكوريتيريال فيجن مالكم؟ How much you've achieved, and you know, if you could talk about the process, how you started. And you mentioned that the fluorescent artworks were supposed to be lit, but they weren't lit, and I think that did injustice to the work. Why did you have to wait all this time? Was it a strategic decision or a technical? This is the curatorial part. أبغى أسأل نجاة. يعني أنت لوحاتك كلها تركز على المرأة، المرأة حاضرة، لكن أنت استسلمتي وايد للمجتمع. كنتي في كل لحظة وفي كل مرحلة من مراحل حياتك في استسلام متواصل للمجتمع، للعائلة. وأعتقد أن هذا كان شغلة يعني تكسر الإنسان، وإذا كان فنان فتكسر الفنان. فهل شعرتي بالكسر؟ وإلى متى راح تبقين في politeness، في نوع من
يعني تتعاملين إلى متى بتتعاملين بلطف شديد مع القضايا هذه؟ أنت لطيفة جدا، ليش هذا اللطف؟ Shall I translate this question, the last one? Or? I was asking Najat, she had... اليوم قال لي هي ملاك. هي مو إنسان، هي ملاك. يعني أنا بس بدي أقول هاي الشهادة اليوم أنا سمعتها وفعلا يعني على الأقل بدي أردد لك إياها، قلت لازم أردد لك إياها لأني أنا سمعتها اليوم من حد قال لي هي مش بس تستاهل، هي ملاك. شكرا. بغيت أرد عليك نهار. يمكن هذا طبعي، كل إنسان له طبع ما يمكن يتغير، بس ما حسيت بالانكسار الحمد لله. كل إنسان في لحظات تمر عليه يكون في مشاكل، تكون في يعني غيمة سوداء قدامه، يكون في أشياء، بس لو يستلم له الأشياء ما بيكون عنده أمل في الحياة. أنا الحمد لله يعني أقول 1000 مرة الحمد لله، عديت مراحل كثيرة وتجارب يمكن أنت أدرى بيها. لو واحدة غير كانت خلاص ما طلعت، بس أنا تعديت هذا يعني كأني في بحر كنت بطمس نفسي، بس الحمد لله طلعت وسبحت وتفوقت ووصلت للبر الثاني، ولحد الحين الحمد لله أنا فخورة بوجودي معاكم انتو، مع المجموعة هذه ومع الناس الطيبة ومع أعمالي اللي أعتز فيها إن هي وصلت للمجمع الثقافي وشافها الجمهور ككل. وشكرا لكم. Polite, no? Even though it's a polite answer to Fnea. She asked her a very specific question about Nujum, the artist, is also her, we have to say this, is also her niece, so knows her very well, and asked her about the fact that she has lived through a lot of hardships in life, and they might have even caused her to feel broken, to bend, to break. But she continues to persist, to treat things with, let's say, a sense of politeness and dignity. And Dr. Nijat answered that question that she answered very diplomatically and politely that yes, she might have gone through a lot of hardships in life, but she's where she's at in life now because of a lot of these trials, and that she's very happy and proud to have arrived at where she is at, and she feels a sense of strength, and she's happy to be with everybody here at the same time. I think, and to answer your question to us on the curatorial vision of this show, we had thought at all times that we wanted to show a pioneering and a really kind of a pioneering philosophical human being and a woman who was thinking in material forms in a very, I want to say, multifaceted and very colorful way, looking first at her exploration of color and fluorescence, this idea of light. And when we said luminescence, we really wanted to show this idea of real progressive thinking. We wanted to show it through all of these things. And we wanted to be as intuitive as she is. You know, we don't want to give it further than that. The installation of the nets was never intended to always be in the dark. We wanted it to be shown as a moment.
as a possibility, as an event. This was always meant to be seen in color, like all of her painting. They're also meant to be seen in color. I'll just add, I think a lot of the visitors have missed a very important section of this exhibition. Najat Makki mentioned that the exhibition from 1987 that happened in Al-Wasl Club was the first exhibition that she used fluorescent colors. We recreated that exhibition. So when you look at the origins of where fluorescent came from in her work and in her practice, we have recreated that downstairs. So I think the idea and it's the historic element of where this came from is on view, and it's being represented. So for everyone that hasn't seen that room, make sure you do go downstairs and take a look at it. It's لملخص فكرنا التقييمي لهذا المعرض، احنا فعلا كنا يعني الفكرة كانت الأساس إنه بدنا نمثل مرأة أو إنسانة تقدمية بأفكارها، بس بنفس الوقت تستخدم معايير ومصادر مختلفة من الحياة، من الحواس، من الإحساس، من الروحانيات، من الفلسفة، متعددة الجوانب ومختزلة بشيء كتير بسيط اللي هو اللون. يعني هذا كان أساس ليش إحنا حاولنا نجسد فكر نجاة من بداياتها مع حتى اللون الفسفوري، لأنه كان في جزء يعني فكر جدا تقدمي بمسار حياتها بشكل واسع، وإحنا ما بدنا يعني ما كنا بدنا نفلسف هاي الأمور، بدنا نفرجيها بأبسط الطرق، وأعمالها قديرة إنها تقدر تعطي كل هاي الأبعاد للإنسان وللمشاهد العادي. أنا بس بحب أزيد بالعربي، يعني بدي أحكي لكم إنه إحنا كمان يعني قعدنا المجمع الثقافي بوجود مكتبة أطفال. جمهورنا من النشأة الأولى من الأطفال، إحنا بدنا الطفل يقدر يستوعب نجاة مكي، بيقدر يستوعب نجاة مكي، بيقدر يفهم كيف مرأة بتعمل هذا النوع من العمل الجدير بالحب والاحترام والتفاعل، وكافة الأجناس تقدر تتواكب معها ومع الأفكار تبعتها. So just to add that it's important for us that people can relate to these works. The Cultural Foundation reopened its doors with a children's library. So for us, even starting from the child, we want the child to be able to relate to this color and to this ambience. And if we did only show her works in the dark at night with fluorescent, we would have lost all the children being able to see it. They all sleep by 6 p.m. and 8 p.m. So it's a primary audience for us. For us, again, it's important for us that these works kind of speak to everyone that attends this, the Cultural Foundation. Exactly. We have the daily diaries are meant for really our young audience and our children. You had a question, Kevin. And you're going to be the last question. Yeah, I just would like to add something here for the relationship between Nujum al-Anim and Najat Makki, because we have also shown the film here from Nujum al-Anim, Red, Blue, Yellow. So she has created a documentary about Najat Makki and has shadowed her for a long period to create this film. It's a documentary about her work. If you have ever the chance to see this movie, just like if you read somewhere that they will screen again Red, Blue, Yellow, please go join that screening, because it's a very great film, which is very sensitive and makes also understand the process that Najat Makki goes through when she creates the works. And it's one of the works, which is a series from Nujum al-Anim, who has actually done a documentary on several artists such as Hassan Sharif as well. So the last question. السلام عليكم، شكرا جزيلا للمجمع الثقافي ولكم على هذه الندوة الجميلة، وشكرا للدكتورة نجاة على معرضها الرائع ومسيرتها الجميلة اللي احنا متابعينها من سنوات.
أنا نجاة الفارس من جريدة الخليج، وكنت عملت حوار أكثر من مرة مع الدكتورة نجاة، وأثناء سؤالي إلها عن طقوس الرسم، يعني كيف ترسم مثلا وطقوس الخاصة فيها أثناء الرسم، عرفت إنها بترسم بساعات الصباح وإنها بترسم مع سماع موسيقى. فسؤالي للأخوات وللدكتورة، إلى أي مدى الموسيقى موجودة بأعمال الدكتورة نجاة وإشراقة الصباح بأعمالها؟ وشكرا. شكرا لك. أعتقد أن كل الأعمال فيها موسيقى لوني، فيها موسيقى خطي، فيها موسيقى بصري، فهاي الأشياء موجودة بأعمال الفنية. بس بالنسبة للموسيقى مثل ما تفضلتي، كانت عندي تقريبا جدارية كبيرة أو مشروع استخدمت فيه الموسيقى اللي هي البيانو على رتم معين، وكان بلونين فقط، الغامق والفاتح اللي هو الأحمر، على أساس أن شدة يعني اختاريته يكون في مضمون شدة النوت والانخفاض، فنوعت بين هذه الدرجات من الصوت بالفواتح يعني مثل ضوء وظل كان. فبهالطريقة يعني استخدمت الموسيقى في عمل فني، وكان هذا عبارة عن جدارية يمكن ما انعرضت. أحيانا يكون في بعض الأعمال يمكن الجماعة شافوها ما انعرضت أبدا، بس أجلس أجرب وأشوف كيف بتكون. يعني هذا الشيء مثلا أحب أكون متواجدة في العمل الفني، فعلى طول أتفاعل معه، وحتى أركن على جنب مو بلازم ينعرض. فهذا من بعض يعني الأعمال اللي عملتها في الموسيقى. شكرا. معك عامل مداخلة صغيرة، بس دائما حكيت عن موضوع الطفل. أنا عندي بنت عمرها 6 سنين جدا وتخرجت على المعرض، أنا بحب الرسم هي. كنت مضطر إنه أجيبها تتخرج. جبت على مكتبي بالأصل وجبتها تتخرج على المعرض. كثير حبت اللوحة، بس صراحة خافت من الركب المدمن. خافت بتوه. فما بعرف إذا ممكن تتاخذ هذه الشغلة بطريقة ثانية تنعرض للطفل ليفهم أنا قلت لها هي عم تستخدم الألوان الفلوريسنت والصوت عليه الضغط، ما فهمت. قالت لي مثل هيك تشبهها. ما أدري. أنا آسف بس لأنه حكيت عن الطفل وكثير حلو الستيب اللي حاطينها الكلام هذول، طلعت وقدرت تشوف. كثير حابة أعمال كثير. ما بعرف ليش وقفت عندهم أكثر من الصغار عنهم على أساس حبة الأعمال. هو احتمال ان اللون الاسود يعني اعطاها رعب. بس بحكي برداية بتقول انا ما بدي يعني على اساس في ستار يعني فالطفله. انا بس حبيت احكي فيها لاني حكيت عن الطفل اسف مو نفس يعني. لا هاتي اضافه على عملك يعني. تفضلي. أنا بعرف الدكتورة من الثمانينات وعاصرت الفترة هاي كلها هي لغاية 2006 كان آخر لقاء مع حضرتك في معرض نادي الضباط في القوات المسلحة، والأخ عزة والأخت الصحفية كانت موجودة، وانقطعت تماما عن الرسم إلا بفترات يعني هيك كنت عارفة يعني مسألة حكاية مش اللطافة ولكن هي الأولويات اللي تعطيها للأولاد والحياة، فانقطعت تماما. من يومين بنتي عزمتني على الكافيه اللي هون، وأنا مرة بسترجع ذكرياتي في المجمع الثقافي والمكتبة الفردي. شفت اليوميات تبعت الدكتورة، وفي نفس اليوم اجتني اللي هي الدعوة لحضور المحاضرة على الويب سايت تبعت المجمع الثقافي. فأنت أحييتي فيها، يعني أحييتي فيها شيء جديد، أعطيتيني طاقة. أنا كنت من اللي يعني منبهرة جدا في الثمانينات لوحاتك، لأنه كانت يعني قلما نجد إنه فنانة عربية أو فنانة يعني ست يعني كست يعني كامرأة إنها تكون فنانة. دائما نتأثر إحنا بنسمع دائما الفنانين الكبار يعني رجال كلهم رجال، ولكن لما اجيت انا اعمل امارات في الثمانينات وكانت بداياتي يعني كرئاسة المجمع الثقافي كان اول تأثير الدكتوره نجاة، واستمر
والآن أخيرا في شيء جديد فأشكرك على المبادرة وإنه البدايات إن شاء الله. وأنا نفس الشيء طبعا أنا سنة 98 آخر زيارة في المجمع وأنا بس أساسا صرت أشوف صادر الدراسة قلت ليش ما أصير أرجع يعني من زمان وقت الرسم 98 فقلت خلني أدخل لما دخلت المجمع شيء ثاني زمان ذكريات الحنين في المجمع. الحمد لله إيجابية جميلة. شكرا لك دكتورة نجاة، شكرا للحضور الكريم. أستاذ نجاة، أنا سيد الخياط الرسام الأول على الإمارات من فئة الشباب. حاب أضيف لك سؤال، وهو السؤال المفروض أن كل فنان يفكر فيه، اللي هو هل تخططين لدخول موسوعة جينيس للأرقام القياسية في عدد اللوح أو في الأعمال الفنية اللي سويتيها أو لا؟ شكرا. بالنسبة لي كفنانة ما أطمع إن أنا أدخل موسوعة جينيس، بس أطمح إن أنا كيف يتقبل الجمهور أو كيف أعطي رسالة للآخرين تفيد كفنانة. بس موسوعة جينيس ممكن أي واحد من غير ما يكون فنان يدخلها، إذا سوى لوحة ممكن 70 أو 90 متر بيدخلها، بس أنا كفنانة يهمني أشياء ثانية. شكرا للجميع، شكرا للدكتورة.